هذا يسولفك واحد من ربيعنا، هاي السالفة حقيقية. يقول لك واحد من ربيعنا يقول جدي رجال كبير عمره عبر 100، يعني اكبر من الساحبه العنتر كانت تحرث القهوة، اكو فوق 100 عبر. يعني هذا يقول جدي طلعناه لاوروبا، هم ناس ميسورين شوية امورهم زينة. فيقول هذا اخذنا جدي نسوي له عملية بدولة من دول الاوروبية، ويا ابنه الكبير، ابنه الكبير اسمه فليح. فليح شلون قولته انه فاخره لا دنيا ولا اخره، لا يصلي ولا يصوم، بس عنده فلوس اخذ ابوه، انما نملي لهم ليزدادوا اثما. مو هاي الفلوس شيء بالشيء يذكر، السنة ارجع لك، الفلوس مو دائما تجي رحمه للبشر. فهذا فليح قلنا صاحبنا لا صلاة ولا صوم، بس عنده فلوس. الشايب سووا له عملية باوروبا، يقول اول ما فتح عيونه من البنج باوع المستشفى مالتهم، خو مو ببالكم مثل مستشفياتنا، شاف الخضار وشاف منه اكو نافورات وماي، وشاف اكو سسترات وطبيبات حلوات وكاشخات وجاي يفترن. الشايب ابو 100 سنة فتح عيونه شاف بنات حلوات وشاف خضار وشاف ماي، التفت لفليح قال له ولك فليح انت جابك لهنا، انت لا صلاة ولا صوم. الاخ لباله ميت وطاب للجنة، ما يدري بالمستشفى. اي والله ما يدري، لباله ميت وطاب للجنة، مو شاف السسترات وشاف الخضار والماي، قالوا لك فليح حتى جابك لهنا انت لا صلاة ولا صوم. فشاهدي حتى على ابنه يقول له جابك لهنا، لباله هو بالجنة ويستحسف انه ابنه يطب ويا الجنة. هالشكل اكو عندنا بعض ضمائر اخواني، هالشكل اكو عندنا بعض ناس من المجتمع، مع انه ديننا مو هذا، ديننا حب لاخيك كما تحب لنفسك.